وسادتي، مرحبا بكم، اقبلوا علينا ولا تديروها منا قلة الصواب. هذه أخبار الشان عاود. انت الا كتخلصك شوف التيفي، حنا ما كتعطينا والو. انت خدامه مع الشركة كتخلصك. ال niveau طلع يا عباد الله، ال niveau طلع. مصطفى اختها شنو سميتها؟ اجا فاتحة حدايا. مريضه؟ لا، فاتحة مريضه. لا خليها اختي، ما مريضاش، انت اللي مريضه. الله يعطيك الصحة. خاوتي في الجزائر والاعلام الجزائري، من البارح وانتم كتهضروا على الاضحية د العيد، ياك؟ مزيان. احنا صاحب الجلاء هب بنا انه هذا العام ما نعيدوش. هو بالمناسبة نيابة علينا كاملين كشعب مغربي غيدير الاضحية ديال العيد. اولي الامر منكم مذكورة في القران، امير المؤمنين ديالنا، ولدواعي مناخيه واقتصاديه، وباش نشرح لك خصك بزاف ديال الوقت. مزيان. alors دابا نتوما الاخوان هادو اللي تيكتبوا في كومونتيرات وهاد الاعلام الجزائري كديروا الفرض. دابا كاين الفرائض وعاد السنن، سنة مؤكده، ياك؟ كتصليو؟ الجزائر تتشوكر، برافو. مجلس الامة الجزائري قطع، قال لك اسيدي العلاقات مع مجلس الشيوخ الفرنسي. بشاخ، هادو هما الاجراءات. مجلس الامة قطع العلاقات مع مجلس الشيوخ. وعلاش ما قطعتوش العلاقات الدبلوماسية كاع زعما، باعتبار انه رئيس مجلس الشيوخ جا راه دابا كيتسارى في الصحراء المغربية؟ انا كنعرف الاجراءات، ما غنقطعش مع مجلس الشيوخ، غنقطع مع البرلمان الفرنسي كله. حدا مرتو يدير ليها كيما دار لي هذا الراجل، ما بغيتيها اراها لي انا. المغاربة داو الصحراء، اسبانيا تدعم مبادرة الحكم الذاتي تحت السيادة المغربيه، والجزائر نيف بشايخو. alors هذا سيدي وزير الداخلية ديال الجزائر. كتعرفوا الجزائر هذه واحد المدة كانوا سحبوا السفير ديالهم من اسبانيا، قال لك الحقه ما حقه اسبانيا مع مخطط الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية. شوية غير بوحدهم ردوا السفير عاوتاني. alors دابا سيدي، بالرغم من انه اسبانيا مع المغرب في الصحراء ديالو، تدعم مبادرة الحكم الذاتي وغتجي تستثمر هنا في الصحراء، والمغاربة شادين الصحراء صحة صحة يا خو، الجزائر طيحت النيف يا خو وصيفطات وزير الخارجية وهذا وزير الداخليه. شحال زوين، حنا الصحة فيها صحه، وانت سحبتي السفير ورديتيه بوحدك، واسبانيا معانا وصحة يا خو، صحة في الصحراء. ما عجبكش الحال سير فوت الامم المتحده، سير الفيفا انت كاع. la France قالت لكم خاوتي الجزائريين انه دعم فرنسا اللامشروط لسياده المملكة على الصحراء، السيادة القوه، ماشي قرار ديال شي وزير ولا ديال رئيس دولة، non، قرار ديال الجمهورية الفرنسية، بما معناه أنه هضرة لا رجعة فيها، كتناقش، يمشي رئيس يجي رئيس، يمشي وزير يجي وزير، فرنسا معنا. وقالت لكم بأنه حاضر ومستقبل الصحراء المغربية تحت السيادة الكاملة للمملكة المغربية. بالمناسبة احنا راه شادينا صحة خاوتي في الجزائر، احنا شادينا بالدرون من السماء. ايوا دابا داز تقريبا 24 ساعة والسيد كيتسارى في العيون، دابا غيدوز la région كاملة، والى حدود الساعة سكان المرادية مازالوا نوام. بلاغ واحد ما خرجش، بلاغ تنديد يا خو، بلاغ بلاغ، ديروا غا بلاغ استنكاري واحد اصاحبي. عيب عيب عيب، قال لكم لا رجعة فيه وانت مازال ساكت يا خو، عيب، وحنا شادينها صحة، عيب يا خو. الجزائر je suis gentil moi s'il te plaît la France. هكذا غادي نسميو البيان ديال وزارة الخارجية الجزائرية اللي خرج هذا الصباح. هذا بيان اللي كتهضر فيه على دوك. الاجراءات اللي دارت فرنسا على المسؤولين الجزائريين. الجزائر تتشوكر، برافو مجلس الامة الجزائري. قطع قال لك اسيدي العلاقات مع مجلس الشيوخ الفرنسي. بشاخ، هادو هما الاجراءات. مجلس الامة قطع العلاقات مع مجلس الشيوخ. وعلاش ما قطعتوش العلاقات الدبلوماسية كاع زعما، باعتبار انه رئيس مجلس الشيوخ جا راه دابا كيتسارى في الصحراء المغربية. انا كنعرف الاجراءات، ما غنقطعش مع مجلس الشيوخ، غنقطع مع البرلمان الفرنسي كله بغرفتيه. ان شاء الله 2020 تدخل بالصحة والسلامة والرزق وتبدا الاحوال، وكنتمنى من الله الخير والامه الاسلامية كلها ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. شتي كون كانت عندي شي اختي في هذا الكباري ديالك كنت الصغر كله وانا نغني عليها.